يعني شغل البيت، علمت. هسه الجناين مدللات. هسه وين؟ الماي يمها وما تجيبه. انا يا قال لك. بعد انا هم عندي جناين ثلاث. اي سولفي لي، انا احب هاي العمه والجنة. اي خل نعوف المكاريس، خل نسولف على العمه والجنة. اي بعد. اي وين هسه وين قبل؟ اي.